موضوعنا هو الشخير المزمن اللي يسبب أحياناً انقطاع بالتنفس. هو مشكلة صحية ممكن تأثر على القلب، الدماغ، وحتى الطاقة اليومية، ويعرف بالسليب أبنيا. خلونا نبدي نفهم شنو يعني الشخير المزمن اللي يسبب انقطاع تنفس. الشخير العادي مجرد صوت يطلع لما يهتز الجزء الخلفي من الحلق أثناء النوم، بس الشخير المزمن يعني انسداد مجرى التنفس أثناء النوم، يعني الهواء ما يوصل للرئة بشكل طبيعي فتتوقف عن التنفس لعدة ثواني. الشخص رح يقعد جزئيا يتنفس بقوة ويرجع ينام، وهاي العملية تتكرر عشرات المرات بالليل بدون ما يحس الشخص. زين، ليش أصلا يصير هذا الموضوع؟ الأسباب عادة تكون متعددة. أولهم زيادة الوزن والسمنة المفرطة. الدهون حول الرقبة تضغط على مجرى الهواء فتسبب انسداد جزئي. أما السبب الثاني فهو بنية الحلق والفم. بعض الأشخاص عندهم لسان طويل أو سقف فم منخفض، وهذا يزيد من احتمالية انسداد الهواء. أيضا تقدم العمر، فمع العمر تصبح العضلات أضعف، وهذا يخلي الشخير أكثر احتمالا. تدخين أو كحول. الكحول قبل النوم يريح العضلات، وهذا يزيد الانسداد. التدخين يهيج المجرى التنفسي ويزيد من التهابات الفم والحساسية واحتقان الأنف، فالأنف المسدود راح يجبر الشخص يتنفس من الفم، وهذا راح يزيد من الشخير وأحيانا توصل إلى انقطاع التنفس.